شاء الله يسعد مساكم جميع. اليوم جايب لكم اكله كثير مميزة، دجاج، بس شلون بدنا نعمله؟ نعمله على الفحم، شغله رايقة كثير. تعال شوف، تعال، شايف؟ هي متبله بعناية. بنقفل الشبكة. هلا بدنا ناخذهم نشويهم. حاوني راي، تعال شوف، تعال شوف، ها؟ هيك. هلا دور الثاني، تعال وراي، تعال وعلى الجهة الثانية. ها يا سلام. هلا لبين ما يستووا بدنا نجهز لهم الخبزات تبعهم. حقوني حقوني لك ما اظرف. والله ناكل اكله دجاج على الفحم ما صارت. حقوني للحاب اخواتها. تعال شوف، تعال قربوا يستووا. هلا صار لازم نعمل التغميسه تبعهم. تعال عندي، تعال شوف. حط هون ليمون، ليمون، كتر كتر ليمون، كتر.